تسير. كيف ما كتشاهدوا معنا اعزائي المتابعين، وكيف ما غتشاهدوا في هذا الفيديو ان شاء الله، 13 عجل شريتها المتابع من مدينة تاونات، فيها 11 عجل بلجيكي وجوج عجول طاليانيين. والثمن اعزائي المتابعين، بالنسبة للناس اللي دائما كتسولني على الثمن، فالثمن اللي شرينا به هاد العجول شي على شي داخل فيها الرباح وداخل فيها العلف وال transport، 16000 درهم و500. وما سديناش بزاف ديال السلعة باش زكا زكا خليه. خاصك دير بلجيكا يا سي عبد الرحيم، والله الا خاصك بلجيكيين. توجد كوري عندك ونعمروا لك ان شاء الله. هذا مصطفى اش من نوع؟ كلهم بلجيكيين، كاين جوج طاليانيين. بلجيكي هذاك تا هو بلجيكي. ها انتم الاخوان رطا ان شاء الله. كل ما تلقاوش اللي شبعان على الفعد مولا. ها انت شباك الله الناقر كي دايرة التوب. الازرق البلجيكي. التوب صافي مديماري معاك. أصل يا اخواني الكرام، صورتها لكم قبل ما تمشي لمولاها في تاونات. الله يسهل عليه يجي يديها ويوصل بالسلامة ان شاء الله، والله يكتب ليه الرباح فيها كيف ما نوى فينا الخير ونوى في التسمين ديال الخير. الله يسهل عليه. السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني الكرام، أتمنى تكونوا بصحة وعافية دائما وأبدا إن شاء الله. شي خير شرينا اليوم سلعة صغيرة فيها البلجيكي والطالياني، ربعة بلجيكي وجوج طالياني. حنا غنشارجيهم دابا وغتشوفوهم إن شاء الله. الصوت عندي ما عرفتو تسمع ولا ما تسمعش مع هذا البوق. حنا نوريكم دابا السلعة اخواني الكرام في السوق، وما ديكش للدار غنوريوها لكم مزيان ان شاء الله. وما تديوش على الصوت، راه كاين الضجيج. المهم شوفوا مع راساتكم، وملي غنمشيو غتشاهدوها بالتفصيل. ومصطفى على فلوسك اخويا، ما بغاوش يبيعوك اخويا. ايديكم الهضرة خير. والله العظيم بالله اخويا. سير اصاحبي. مصطفى أنا ما بقدرش. سير الله يهديك اصاحبي، ما تكحش. هذا هو الفرطاس هذا. تبارك الله السلعة كيفاش مقسومة ما شاء الله. الله يسهل على موالاه. سير. الورقة البيضاء ديال اكثر ديال 5 يطرو ديال الماء، واحد العشقه ديال الثالثة وداوي الدار وداوي الكوري. فريخ مليح تبارك الله. خيرات تبارك الله اخويا. لا لا مليح. ولا بقى عندك الدبان وما شتيها ليا ما نسلمكش. شري عندك البرغوث عطيني 10 دراهم. اللي عندك البرغوث. طاس هذا. فرطاس تبارك الله، كنحضرك في المليح. والله يلا. عليك الصنعة الله يهديك. سير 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 تبارك الله تبارك الله. حتى شي السلعة المرضية ها سير بحال مواليه. يعني ودي السي عادي. لا زيد زيد زيد. وخلطها مزيان وداوي بها الظهر ديال البقرة وهالصاع ديال البقرة وداوي عليه الشناب ديال الحمر. رطوبيه تبارك الله اخواني الكرام. وداوي المكانات وداوي الدار وداوي المحل. شي هاد الدواء هذا راه قاتل جميع الحاجات. لا عزيز عزيز عزيز، تعاون ما في هذا يطلعوا باش ما شي هاد الدواء عمي وخطر الشح ديال الوليدات الصغار راه ما ياثرش على الدراري، وفي لا حاله خنزه عمي داوي لي الوليدات الصغار. شي عندك البهيم عندك البقر داوي بيه على الظهر ديال البقرة ما تخافش، وراه صالح وخدام ومزيان. مرحبا اللي عنده الدبانه وليدي الدواء ديالو اللي يبغي يداويها. إيه. ديالي خرج ولا باقي؟ خال طلع. عمل بها 5 يطرو ديال الماء السنة الحاج، عمل بها 5 يطرو ديال الماء كتبقى خدامه مده 15 يوم في الدار وهي تطيح في الدبان. قهوة حليب، جوج في الابيض جوج في ال noir. خير تبارك الله على السي عادل وخلاص تبارك الله. الشخام مليح حتى هو اخواني الكرام، خا الجلدة ديالو شوية قاصحة. ماشي اللي قاصح بزاف، شي شوية ماشي نيلو، ولكن مليح مقارنة مع النداور ديالو، الرطوبيه ديالو، المد ديالو، الثمن ديالو راه مزيان. عندك الدار طيبة، عندك المحل طيب، عندك السكن طيب، ما غاديش تخلص من عندك في الدواء تجربوا عليه. شحال هاد العجلة عمي؟ شحال؟ 1,054,000. مليحة تبارك الله. شو هاد العجلة اخواني الكرام؟ 1,054,000. ما واخدش فيها، سولت مولاها كثقافه عامة وصافي. العجل الاخر ديالنا ما صورناش كاع، ممثل فيلم ويتصور كلشي. تزيد نهاك الله صاحبي. ديال المرج صابر الحاج صيعق اللي عنده الدكان، السلام ورحمة الله. ديال اش خويا؟ ديال الدكان هاي عملها ب5 يطرو ديال المرج، صابر الحاج صيعق. Voilà اخواني الكرام، كنجبدوا السلعة اللي شرينا الاخ. وقف السي خالد، وقف، شوف هز ليه راس شوية يبان معنا. Voilà ها السليعه تبارك الله. والسلعه واحد الملحوظة اعزائي المتابعين، السلعة رجعان عند مواليها، يعني هذه غادا تاكل. ها انتم الزغب ديال التشماشت، هذا غياكل عند مولاه يتيري مخير تبارك الله. شوف السلعة كي دايرة ما شاء الله. كي جاك السي خالد هذا؟ مليح تبارك. مليح ولا لا؟ ها الفرقة كي دايرة اخواني الكرام، فرطاس مليح، فيه شوية الهوشطين ولكن مليح. ها الفخاد ديالو قسمات ديال الفخاد تبارك الله. غنمشيو نجيبو الاخرين السي خالد باش يلاه يكفينا الوقت. السلعة السابيه d'origine اخواني الكرام تبارك الله. وجيعان هذا، جيعان بالمزيان كاع. والسلعه اللي كتكون جيعانه كتعجبني انا في التسمين، اش كيدير الفارق ديالو تبارك الله. هذا لا شافو شي واحد عادي ما يعجبوش، غيقول كارم، ولكن هو جيعان. المداور مطراسي الكتاف، ها انتم كيفاش كيدير، كيترطح حريره. دي اخويا خالد، خلينا نلحقوا نجيبوا الاخرين. الاخرين عندهم السناسل ما غيبانوش مزيان. لا لا لا، هنا بعد منه بواحد 60 سنتيم ولا 70 سنتيم، ودير لي ديك ال pratique اللي انت على بالك. هذه هي السلعة ديال الخبز اخواني الكرام، اللي باغي يطول مع الكسيبه. الموالين 10 شهور، 8 شهور، حتى العام كاع. شو السلعة تبارك الله، اللهم بارك. سير اخويا خلينا نطلقوا واحد اخر. تبارك الله. كان البرد شوية اخواننا الكرام كيخبط في العجوله، ولا محرك البرد مؤخرا، فسديت لي من الواجهة هنايا. وبطبيعة الحال الكوري مسقف بالقصب، يعني ملي كتسدي ما كيعطيش الزمت، كيعطي الدفا، وهذا هو اللي كتبغي الكسيبه اعزائي المتابعين، الدفا اللي ما هو زمت ما هو courant d'air، بين البنين متوسط، داكشي اللي كطلع ليه الكسيبه. عايز فينهم؟ سير مع عمك خالد، سير. تبارك الله تبارك الله. هذا الزغب ديال المو باقي فيه تبارك الله. التهدى. Voilà اخواني الكرام، ها السليعه اللهم بارك. لا زينة تبارك الله. نطلبوا هذا السيد اللي غيسمنا ان شاء الله ونوافيه الخير ونوافينا حنا الخير، يسهل عليه الله سبحانه وتعالى وتفيض ليه وتلقى ليه شي سوق اللي زين ان شاء الله. سي رباط السي خالد تبارك الله عليك. سير حدا خوتك. ربط، سير سير كيما درتي انت تعرف. تبارك الله تبارك الله. هاد الثوب اخواني كي راه كيفاش داير تبارك الله. عمر بنادم ما ياخذ البهيمة الشبعانه اللي عاطيه العين، ياخذها مليحة وجيعانه كتعطي كثر. نخرجوا ندخلوا نخرج شي واحد اخر اخويا خالد. كنبغيو نشاركوا مع الاخوان ويتولعوا ويعرفوا شنو كاين، واللي بغى شي حاجة مرحبا اخواني الكرام. اللي بغى شي حاجة النمرة راه طلقناها الاخوان، اللي بغى استشاره مرحبا، اللي بغى يتقدى سلعه مرحبا، اللي بغى الحاوي ديال العيد مرحبا، اللي بغانا نسافروا جميع مرحبا. المهم ها الطالياني اعزائي المتابعين مشارك معنا في هاد الفيديو هذا وحاضر بقوة رغم صغر السن ديالو، ولكن الموهبة دائما تطغو على الامكانيات. شد السي خالد شد. واش حال قبيحة الطالياني هذا؟ لطيف لطيف، ولد جينوف هذا. المهم الامكانيات راه كاينين اخواني الكرام، الدايورات كاينين، الثوب حرير حرير ما شاء الله، الثوب حرير والثمن جد مناسب كيف ما قلت لكم، يتراوح بين البنين ما بين 14000 درهم حتى ل 17000 درهم، وشي حبات 17000 درهم والصرف. شو لا بغى يهز راسو شوية، ها انتم الاخوان رطاب رطاب. المهم مع نزل هو دابا باش يدير معنا الكفو، ولكن عجل زوين. صافي ربطي ربطي، يلاه نلحقوا الاخرين. سير حدا خوتك، سير سير سير. بغيتيش تعطينا وقت تشارك معنا في القصة ما كاين بس. بعد على خو شوية راك في تنقاز الطالياني هذا. التريك تروما راه ما سهلاش. قصرنا لهم اخواني الكرام باش يكفينا هذا الصف، نخرجوا لكم السلعة كاملة وباش ما يبقاوش ينقزوا على بعضياتهم. ها انتم السلعة، عنده واحد السلعة ما شاء الله، الحرير ديال الحرير، والله العظيم الحرير ديال الحرير. ونعطيكم واحد المعلومة على الطاليان اخواني الكرام، الطالياني راه قليل اللي كيكون عاطي في العين وهو صغير، قليل اللي عاطي العين وهو صغير، واللي ما كيعرفش فيه راه ما ياخذوش في الصغر. الا كانت المواصفات ديالو زوينة والثوب رطب خذيه تقدر الغرض. خديت جوج طاليانيين مع هاد السلعة، خديت 10 لا 11 واحد بلجيكي وجوج طاليانيين. بجوجهم ملاح، ولكن واحد ملاح من واحد شوية. ها هما الثمن ديالهم جد مناسب الصراحة. السلعة ملي كتكبر ما كتبقاش تعرفها، راه لا ما امنتش بها في الصورة ما تاخذهاش. عندنا البلجيكي ايضا اعزائي المتابعين، السلعة كلها مشمشه وكلها موجودة للتسمين، اللهم بارك. صافي دي اخويا خالد ربطوه مليح، كلها خاصها غير على البزين تبارك الله. ها السلعة كيفاش مطلوقه، ها باش تعرفوا ما شبعاناش علف. شو الزغاب ديالها كيفاش داير، ها الزغاب ديال الاخوان كيفاش مشى معايا. السلعة مشمشه، هذه هي اللي تعطي في العلف. شو الكان كيدير كيبقى صغير، شو مداور كيدير الطلقة اخواني الكرام. ديما سبحان الله عليك كنصور السلعة كيطلقني الوقت حتى الليل. سير السي عزيز سير. الراعي الرسمي المليح، كل ما هو جيد وطيب ان شاء الله. لا، ايوه. تدير في ذاك الصاص السي عزيز، غادي سير سير. هاد ابن البقرة غادي يغوفل علينا. قصر لي قصر لي. وين الكرام، سقوا عويناتكم. سلاكي فتحه ما شاء الله. كل ما تلقاوش اللي شبعان على الفعد مولا. انت شباك الله الناقر كي دايرة التوب. الازرق البلجيكي. التوب صافي مديماري معاك، خاصك تقول معاه سير اخوي خالد الله يعطيك الصحه. سير دير هذا المزوق بين فؤاد وجلال جمال سميتو عليه. لا راومي راومي لحد اخو شوية باش تجي صافي. تبارك الله، اللهم بارك اللهم بارك يا رب. ما مخصوصة لا من كتاف لا من رطوبيه لا من مداور لا من والو. اخواني الكرام، شو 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 من الفضل يا خالد الزاو كيفاش كيطيح السلعة. هذه اللي تكون ان شاء الله ان شاء الله في التسمين ديالها. هاي راني لابسه صنداله، ما بغيناش نوريوها الاخوان تولي عافط علينا، تولي مطير لنا شي صبح. حنا ناقصين هاد 10 ولا غادا نبيهم بزاف. دابا نقص لك الثمن اليوم تعصب. يلا الاخوان، من التالي من التالي. سبحان الله العظيم الذي يسبح باسمه الكريم كل شيء ولا معبود بحق سواه. يا رب يا رب. هارا لي طاليان يا رب، صديق الجماهير. الطاليان اخواني الكرام جيعان عند مواليهم كرفسين بالجوع. هذا غيمشي عدد السيد غيتيري ان شاء الله، يلقى العلف يشد المرقد يتيري مزيان ان شاء الله. سير سير سير، اللهم بارك. تبارك الله تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك يا رب اللهم بارك يا رب. هذا يا اخواني الكرام خذيته بكري وكان عندي ووافق المرقد ما شاء الله وتيرا مزيان ودوزنا لهذا السيد الله يسهل عليه. ما حسبناش ليه بشحال دابا داير الثمن ديال السوق كاع، بشحال ما خدينا حنا رخيص علفناه وتبارك الله وافق المرقد ما شاء الله. البايم كتجي عندي كتيري مزيان، كتلقى النسبة ديال الدفا وديال البرد وداك الشيء هذيك العلف مزيان، ما كاينش لها تعلقه لا كتزيد اللهم بارك. voilà اخواني الكرام، ها العناقر تشوف كيفاش داير الكتاف المداور ديال اخويا خالد ديه مليح اللهم بارك. سير الله يسهل على مولاك، سير ربطي يا خالد ربطي. سير اخويا خالد تبارك الله. هذا خويا العجل ماشي خويا خالد، هذا راه فحال تبارك الله يا اخواني الكرام، اللهم بارك اللهم بارك يا رب. راه عرض تبارك الله شو قداش. سير اخويا خالد ربط ربط اللهم بارك. ربطي شو ربطي في هذيك الخاويه بلا ما غطي عليهم. تبارك الله اخواني الكرام، باقي شي واحد عزيز ياك. حنا ما تسالونا والو اخواني الكرام، تولي راه كتولعوا معنا. الشمس راه مشات، ما عندنا ما نديروا لكم، هبطات بامر من لدن رب العالمين. تهبط. كيقول لك الجواب بين من العجل التالي، العجل الاخر زمان. وعزيز اجي خالي اجي. تبارك الله اخواني الكرام، اللهم بارك يا رب. ما بقيتيش قهوه. تبارك الله اخواني الكرام، اللهم بارك يا رب. طالياني الثاني. والاخوان الكرام تولوا معنا ما شاء الله. هاد السلعه كلها داها متابع، الله يسهل عليه. خير اللهم بارك. كنصوروا لكم بالوقت ديال المغرب، سبحان الله العظيم. فين ما بغيت نصور شي سلعه نشاركها مع الاخوان كيكون المغرب. اشنو الحكمه من ذلك؟ الله اعلم. خير ان شاء الله. السلعه اخواني الكرام، وباقي الواحد لداخل بغيت نصورها قبل ما يلي الليل. غادا تمشي غدا، فما عنديش الوقت فاش نصورها لكم. قلت اللهم نشاركوا معكم دابا اخواني الكرام. شي السلعه تبارك الله كي دايره. كاين 11 بلجيكي وجوج طاليانيين اعزائي المتابعين. الله يسهل على مولاها. والاخوان الكرام السلعه اللهم بارك. ها. نحاول على البهيمه. لا لا. نتهيب عليه. راه كاين اللي كيضرب البهيم بلا معنى بعض المرات كاع. كاين اللي كيضرب البهيم بلا معنى، عاد ضرب وصافي. هذا مصطفى اش من نوع؟ كلهم بلجيكيين، كاين جوج طاليانيين. بلجيكي هذاك تا هو بلجيكي، كلهم بلجيكيين. هذا وهذا اللي الطلياني هذا. هاد الكحل طالياني صافي، هما كلهم بلجيكيين الا جوج طاليانيين. ضروري واه. هاد الدراري حريفيه ما تماما. شوف كده. كرف تسير. سقيط تبارك الله. لا لا لا. خليه يركب بعدا غير. حيد زيد، حيد زيد. خليه يدخل. والله يعاون السي عبد الرحيم. رسلوا لنا في الكار، الله يرحم الوالد، رحنا محتاجينه. الا بغى يمشي معنا يمشي لهيه. لا حفظك الله يرحم والديك. وانا ما يبغيش يمشي قدام، حنا قلنا زعما سدينا عليه. لا لا، سنضرب عليها. وما سديناش بزاف ديال السلعة باش زكا زكا خليها. خاصك دير بلجيكا يا السي عبد الرحيم، والله الا خاصك بلجيكيين. توجد كوري عندك ونعمروا لك ان شاء الله. ضيق اخويا. حي عليك المدري، حي عليك المدري.